في كل زمان نسمعه وتر في دنيا الأنغام. هذا البيت لعجز قائل أهلا داود الغنام. كما تعرفها أنت، حياتك أنت وحياتها كما كتبتها أنت وليس كما غنيت. الشاعر داود الغنام، أنت في حديث العمر. جرحت الحبيبة في يوم من الأيام؟ يمكن يصير. بالشعر؟ اي اكيد، احنا قاسين بالشعر. وينك مو تعب صوتي حبيبي وتعبت شفافي، وينك مو كفى تزعل علي من الزعل كافي، تعال وضمني بحضانك لأن مليت هجرانك، أنا بردان ضمني بحضنك الدافي، وينك مو تعب صوتي، وينك مو تعب صوتي، أنادي وانت ما تسمع، ارجع لي أنا ترجاك، إلك محتاج يلا ارجع، كفاية بيك أتوسل، علي بعدك علي طول، أنا بردان ضمني بحضنك الدافي، هذا أنا نهر عطشان، وينك يا أعز ناسي، أيامي سهر ودموع ومر بغيبتك كاسي، حتى النوم خاصمني من يوم بعدت عني، أنا بردان ضمن بحضنك الدافي، وينك متعب صوتي حبيبي وتعبت شفافي.